سبيس تون. قناة شباب المستقبل. في سنة 2000 بالضبط تم افتتاح قناة جديدة هنا عندنا في الوطن العربي اسمها قناة سبيس تون، وهي كانت جزء كبير من طفولتنا، وكلنا تربينا على الأنميات اللي كانت تنعرض في القناة مثل سالي، ريمي، كابتن ماجد، أبطال الديجيتال وغيرهم كثير من الأنميات. طبعا كلنا نعرف إنه البرامج اللي كانت تنعرض على سبيس تون هي برامج يابانية وأنتجتها استوديوهات في اليابان، وكنا نعتقد إنه قناة سبيس تون أخذت الأعمال اليابانية وترجمتها للغة العربية وبس، ولكن اللي صار في الواقع مختلف تماماً. معظم أو كل الأنميات اللي تابعناها على سبيس تون كانت قصتها مختلفة في النسخة اليابانية، سواء كان الاختلاف بسيط مثل الاختلاف في الشخصيات الثانوية أو المشاهد، إلى اختلاف كبير جداً لدرجة إن سبيس تون غيرت قصة بالكامل من أولها لآخرها. في فيديو اليوم رح نتكلم عن التحريف أو التغيير اللي صار من قناة سبيس تون للأنميات اليابانية. بعضها كان تحريف إيجابي لأنه التحريف صار لأسباب دينية أو لحذف المشاهد الدموية، وبعضها كان تحريف بدون سبب. بعضهم حرفياً كان فيهم تحريف ما له داعي أبداً من وجهة نظري. في فيديو اليوم رح نتكلم عن أنميات مثل أنا وأختي، ناروتو، وكابتن رابح. ولكن قبل لا نبدأ فيديو اليوم وكالعادة لا تنسون تضغطون على زر لايك وتشتركون في القناة، ويلا نبدأ فيديو اليوم. أول أنمي رح نتكلم عنه وهو أنا وأختي. أنا وأختي هو أحد البرامج اللي حصلت فيها تغيير جذري، يعني القصة الأصلية بالياباني ما لها علاقة أبداً بالقصة اللي شفناها في سبيستون، وإلى الآن صراحة مدري شو كان السبب للتغيير. قصة الأنمي في سبيستون كانت تتكلم عن بنت اسمها فرح، وهي بنت في الصف الرابع، وأهلها سافروا للهند، وبعدين أجت بنت خالتها عشان تقعد معاها في البيت في الفترة اللي الأب والأم مسافرين فيها. وفي يوم من الأيام تظهر بنت صغيرة قدام بيت فرح، وفرح تكتشف إنه البنت الصغيرة في الواقع من كوكب آخر، وفرح تقرر إنها رح تعتني بالبنت الصغيرة. وفي نهاية الأنمي العلماء يخترعون مركبة فضائية عشان توصل البنت الصغيرة لكوكبها الحقيقي، وهذه كانت القصة اللي شفناها في قناة سبيستون. أما القصة الأصلية بالياباني كانت مختلفة تماماً، لأنه في القصة الأصلية فرح كانت أم ميمي وما كانت أختها. الحين بتسألون كيف كانت أمها وفرح لسه بنت صغيرة في الصف الرابع؟ الحين بتعرفون كل شيء. الأنمي بالياباني كان اسمه أمي بالسنة الرابعة الابتدائية. القصة تبدأ بأنه أبو وأم فرح سافروا للندن ومو للهند نفس من ذكر في سبيستون، وفي الفترة هذه أجت عمة فرح اللي اسمها إيزومي أو نجوى. وفي يوم من الأيام في بنت صغيرة اسمها ميمي طلعت من التلفزيون ومعاها جهاز غريب في إيدها، وفرح بدأت تسمع شخص يتواصل معاها من الجهاز، والشخص هذا قال إنه الطفلة الصغيرة هي من المستقبل وأجت من سنة 2007. وهنا فرح اللي كان اسمها في القصة الأصلية ناتسومي عرفت إنه البنت الصغيرة ميمي قادمة من المستقبل، وبالتحديد من سنة 2007. وفرح في الوقت الحالي كانت في سنة 1992. مع الوقت فرح اكتشفت إنه مو بس البنت الصغيرة هي مسافرة عبر الزمن، ولكن كمان البنت الصغيرة هي بنت فرح بعد 15 سنة. يعني فرح في المستقبل لما كبرت أنجبت طفلة، والطفلة هذه رجعت بالزمن لسنة 1992. فرح قررت إنها راح تعتني بالبنت كأنها بنتها بالضبط، وفي الواقع كمان هي أصلا بنتها ولكن بالمستقبل. وهنا فرح بدأت تبحث عن طريقة عشان ترجع البنت الصغيرة للمستقبل لسنة 2007. في هذا الوقت فرح بدأت تتساءل بما إنها أنجبت بنت فأكيد كان عندها زوج، فبدأت تبحث عن هوية زوجها المستقبلي المجهول، وفي النهاية تكتشف إنه لؤي هو زوجها في المستقبل، وهو كمان أبو ميمي في المستقبل. في النهاية العلماء بالفعل اخترعوا آلة للسفر عبر الزمن، وميمي رجعت للمستقبل في سنة 2007، وفرح ودعت ميمي ووعدتها بأنهم رح يتقابلون مرة تانية بعد 15 سنة. وهذه كانت قصة أنمي أنا وأختي الأصلية بالياباني. زي ما تشوفون القصة مختلفة تماماً عن القصة اللي تابعناها في سبيستون، وما عندي أي فكرة ليش سبيستون غيرت السيناريو بالكامل بهذه الطريقة.
أما الأنمي الثاني اللي راح نتكلم عنه وهو أنمي ناروتو. ناروتو هو من الأنميات اللي حصل فيها تحريف كثير أو تغيير كثير، بسبب إنه ناروتو بطبيعته هو أنمي دموي جداً، وفيه كلام كثير ومشاهد كثيرة أبداً غير مناسبة للأطفال. وأتوقع إنه سبيستون وسبيس باور حاولوا إنهم يخلون الأنمي مناسب لجميع الأعمار. يعني مثلاً كانوا يحذفون أو يغيرون المشاهد الدموية في الأنمي عشان تناسب الأطفال. في الأنمي الأصلي في كل مرة تقريباً يحصل قتال بين شخصين راح تشوفون آثار القتال مثل الدم أو البتر أو واحد رجله تنكسر، ولكن في سبيستون وسبيس باور كانوا يحذفون أي شيء ممكن يدل على العنف. يعني مثلاً يظهرون مشاهد القتال بالكامل ولكنهم يحذفون المشاهد اللي تبين آثار القتال. ومن أشهر اللقطات اللي أنا شفتها وهي هذه اللقطة. اللي صار باللقطة إنه ساسكي اتهم ناروتو إنه جبان، فناروتو حب إنه يبين إنه هو قوي وطعن نفسه. ولكن في سبيستون حاولوا إنهم يغيرون المشهد على قدر المستطاع. ثالث أنمي نتكلم عنه وهو الكابتن رابح، والكل تقريباً كان يعتقد إنه الكابتن رابح هو كابتن عربي ويلعب فيه فريق عربي، مو بس عشان الاسم ولكن كمان لأنه الأغنية نفسها تقول إنه الكابتن رابح هو كابتن عربي. رابح بطل حر عربي قد أصبح رمزاً في اللعب. وكمان في كل حلقة كانوا يقولون إنه هو كابتن عربي ويمثل العرب في البطولات العالمية ومن هالكلام، وتم تسميته بهذا الاسم تكريماً للاعب الجزائري رابح مجر، وهو كان أول لاعب عربي يتوج بلقب دوري أبطال أوروبا. ولكن في الواقع هو كابتن ياباني ويرمز للكابتن هيكارو يوشيكاوا. وعشان نكون عادلين، أنمي الكابتن رابح تم تغيير جنسيته في كل دولة انعرض فيه الأنمي. لما انعرض في البرازيل الشخصية الرئيسية كان اسمها كارلوس نسبة للاعب البرازيلي روبرتو كارلوس، وحتى في فرنسا غيروا اسمه للاعب فرنسي حقيقي، وفي إيطاليا غيروا الاسم للاعب إيطالي. آخر أنمي رح نتكلم عنه وهو الصراحة مو معروف كثير وممكن كثير منكم ما يعرفونه، ولكن أكيد شفتوه من قبل في مكان ما لأنه كان يطلع على سبيستون وإم بي سي 3 كمان. مع إنه مو معروف كثير ولكن قررت إني أتكلم عنه لأنه صدمت صدمة عمري لما عرفت إنه القصة اللي شفناها في سبيستون ما كانت أبداً القصة الأصلية بالياباني. الأنمي اسمه أوبان ستار ريسز أو سباق نجوم أوبان. القصة اللي شفناها في سبيستون تتكلم عن بنت اسمها إيفا وهي عايشة في المستقبل في كوكب الأرض. القصة تقول إنه كل 10,000 سنة يحصل سباق كبير اسمه سباق أوبان، والسباق يحصل بين كل الكواكب وفي مجرات مختلفة من الكون، والشخص اللي يفوز في النهاية راح يحصل على الجائزة الكبرى. إيفا أمها كمان كانت متسابقة وماتت في أحد السباقات في الماضي، ولما إيفا عرفت إنها لو فازت في السباق تقدر إنها ترجع أمها للحياة مرة تانية، قررت إنها تدخل السباق وتوصل للنهاية وتفوز عشان ترجع أمها للحياة. في القصة اللي شفناها في التلفزيون أبداً ما ذكروا شو هي الجائزة الكبرى وكيف بالضبط إيفا رح ترجع للحياة، ولكن في الأنمي الأصلي شرحوا كل شيء عن هذا الموضوع. في الواقع الجائزة الكبرى اللي كانوا يتكلمون عنها هي جائزة منصب الأفاتار، والشخص اللي يفوز في السباق الكبير بين الكواكب رح يصير الأفاتار. وفي الأنمي الأصلي يذكرون إنه الأفاتار هو يعني استغفر الله العظيم إنه يصير مثل الإله، يعني يصير الإله المسؤول عن الأكوان، والإله مسؤوليته إنه يتحكم بموازين الخير والشر في الكون، والإله هو الوحيد اللي يقدر إنه يرجع الموتى للحياة مرة تانية. ولكن إيفا ما كانت تعرف هذا الشيء في البداية، ما كانت تعرف إنها راح تصير آلهة لما تفوز. وبعد ما فازت في السباق الكبير عرفت إنها راح تصير إله أو آلهة لمدة 10,000 سنة لين ما يفوز شخص تاني بالسباق الكبير بعد 10,000 سنة. طول الأنمي كانوا يظهرون إنه الأفاتار أو الإله هو عبارة عن ضوء كبير وما حد يقدر إنه يشوفه أو يتكلم معاه، ولكن في النهاية لما فازت إيفا قدرت إنها تشوف وتكلم الإله. So you're the avatar? وبعدين بالفعل إيفا فازت وصارت إله.
ولكن حبيبها ضحى بنفسه وهو أخذ لقب الإله عشان إيفا ترجع لكوكب الأرض وتعيش حياة طبيعية مع أبوها. وهذه كانت نهاية القصة الأصلية. زي ما تشوفون القصة غريبة جدا وأكثر قصة أنمي انصدمت منها إلى الآن. وكده نكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. اكتبوا لي في التعليقات شو أكثر قصة انصدمتوا منها، واكتبوا لي كمان إذا في أنمي مشهور حابين إني أتكلم عن القصة الأصلية وراه. في نهاية الفيديو إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تضغطون على زر اللايك، وإذا يعجبكم هذا النوع من المحتوى ممكن تشتركون في القناة. شكرا لكم على المتابعة وأشوفكم في الفيديو القادم.